السلام عليكم. اذا نكملوا لا سيري ديكزارسيس. في الدرس الاول لي زوند ميكانيك بروغريسيف وندوزو ليكزارسيس 8. او في هذا ليكزارسيس غادي نستعملوا لي زوند التراسونور. راه نعطيكم واحد الفكره صغيره عليهم. او بالنسبه لو سون يعني الصوت قلنا سي اون اوند ميكانيك. او لوند ميكانيك راه كتميز بواحد لا فريكونس غنهضروا عليها في الدرس الجاي ان شاء الله. المهم فاش كيكون الفريكونس ديال هاد لو سون ما بين 20 هرتز و 20 كيلو هرتز يعني نقدو اننا حنا نسمعوا هاد الصوت هذا، يعني اوديبل يعني مسموع. الا كان صغر من 20 هرتز يعني ما غاديش نقدو نسمعوه، الودن ديالنا ما تقدش تسمع هاد الصوت هذا. او كنسميوهم لي زانفراسون. بالنسبه لو سون اللي كيتميز بواحد لا فريكونس اللي اكثر من 20 كيلو هرتز او ما نقدوش حتى هو نسمعوه، كنسميوه لي زولتراسون، يعني كيتميز بواحد لا فريكونس اللي هي كبيره. او لو سون يعني الصوت اللي مسموع من طرف الانسان كيكون ما بين 20 هرتز حتى ل 20 كيلو هرتز. او بالنسبه دابا لهاد لولتراسون عنده بزاف ديال لي زابليكاسيون ديال استعمالات لا في لاندستري في لو دومين ميديكال. او دابا غادي نشوفوا واحد لابليكاسيون سي لو سونار. الوغ شنو هو لو سونار؟ هو واحد لاباراي دو ديتيكسيون يعني اللي كتستعمل هاد لي زوند التراسونور. او هاد لو سونار كيكون فيه واحد لي زاباراي داكيزيسيون، يعني كيكون فيه واحد ليميتور كيصيفط هاد لوند التراسونور. الوغ فاش كتضرب في واحد لوبستاكل كترجع، يعني واحد الجزء منها كيرجع. الوغ فاش كيرجع كاين عاوتاني هنايا واحد لو ريسبتور اللي كيسجل فوقاش رجعت، يعني فوقاش صيفط هاد لوند وفوقاش رجعت، وبالتالي قد يعرف لا ديوري اللي استغرقتها هاد لوند باش تمشي تضرب في لوبستاكل وترجع. لا عرف لا ديوري قد يحسب لا ديستانس، لان عندنا لا فيتاس ديال لي زوند التراسونور راه هي لا فيتاس دو سون. في داك لو ميليو فين غادي نحسبوها، يعني ما كاينش اختلاف في لا فيتاس، الاختلاف ما بين لو سون والالتراسون راه في لا فريكونس. اذا هذا هو البرانسيپ اللي كيخدم به لو سونار. كيتستعمل بزاف في البحر، كيكون في الباطويات باش كيعرف الباطو شحال بعيد على لو فون د لا مير، على القعر ديال البحر، ولا واش قريب لواحد لوبستاك، يعني عنده بزاف ديال الاستعمالات. نرجعوا دابا للتمرين ديالنا. اور ان déterminé parmi les signaux 1 et 2 qui correspond le signal transmis et reçu. اور هنا ها هو تسجل لنا واحد لو سينيال الاول، وكواحد المده دازت واحد المده عاد تسجل لو سينيال الثاني. يعني قالوا لنا دابا هاد لو سينيال 1 واش كيمثل لو سينيال ترانسمي ولا غوسي. alors بطبيعه الحال شكون اللي غادي تسجل الاول؟ لو سينيال اللي غادي يصيفطو هاد لو سونار، يعني لو سينيال ترانسمي. alors هاد ليميتور غادي يصيفط واحد لو سينيال هو اللي تسجل هنايا. داك لو سينيال ولا لوند غادي تاخد واحد المده باش توصل لهاد لو فون دو لا مير، وباش ترجع عاد غادي تسجل في هاد الريسبتور هذا. وبالتالي هاد لو سينيال نيميرو 1 راه هو لو سينيال ترانسمي، هو اللي صيفطنا. هاد لو سينيال نيميرو 2 هو لو سينيال reçu. de déterminer la durée entre le signal transmis et reçu، يعني المده ما بين هاد لو سينيال اللي صيفطو هاد لو سونور لو سينيال اللي استقبلو. طبيعه الحال غادي تكون بيناتهم واحد لا ديوري اللي هو لو روتار، غيكون بيناتهم واحد لو روتار. alors باش نحسبوا هاد لا ديوري هادي غادي نعتمدوا على هاد لا فيغور. قلنا هنايا هاد لاكس اوريزونتال راه كيمثل لو طون، ولا شفتو مزيان راه هنا عطينا كل ديفيزيون كتمثل 2 ميلي سكوند. راه فاش غادي تيليشارجيو البي دي اف غتبان لكم هنا مزيان عطينا 2 ميلي سكوند. بالتالي حنا باش نعرفوا دابا هاد لا ديوري بين لي دو سينيو غادي نحسب يعني شحال بيناتهم هنايا، يعني من الاول ديال هاد لو سينيال حتى الاول هنايا. بالتالي غادي نشوفوا شحال من ديفيزيون. من هنا حتى لهنا غادي نحسبوا شحال من ديفيزيون. غادي نلقاو 15 ديفيزيون باش نلقى لو طون، لان هنا راه طلبوا منا لا ديوري. الوغ تما 15 ديفيزيون. غادي نشوف كل ديفيزيون شحال فيها من سكوند، يعني هنا عطينا كل ديفيزيون فيها 2 ميلي سكوند، وعندي 15 ديفيزيون، يعني غادي نضرب 15 في 2 ميلي سكوند غادي تعطيني هي 30 ميلي سكوند. alors 30 ميلي سكوند هي لا ديوري ما بين لو سينيال الاول و لو سينيال الثاني، يعني لو روتار. 3. On suppose que les ondes ultrasonores suivent un trajet vertical calculé dès la profondeur de l'eau où se trouve la navire. alors هنا طلبوا منا اننا نحسبوا لا ديستانس entre la navire ما بين السفينه والقعر ديال البحر، يعني هاد لا ديستانس هادي.
واعتبرنا بان هاد لي زوند التراسونور راه كيمشيو في واحد لو تراجي فيرتيكال، يعني باش نقدروا نحسبوا دغيا هاد لا ديستانس هادي. او باش نحسبوا لا ديستانس شنو غادي نستعملوا؟ بطبيعه الحال غادي نستعملوا العلاقه ديال لا فيتيس. Alors la vitesse ديال هاد les ondes ultrasonores est égale la distance parcourue par l'onde ultrasonore divisée par la durée du parcours. Alors دابا هاد المده اللي كتبنا هادي هنايا دلتا تي هي لا دوري اللي استغرقتها هاد لوند باش تمشي حتى لو فون دو لا مير وباش يرجع جزء منها ويستقبلوا هاد لو ريسبتور. يعني المسافه اللي قطعات هاد لوند ultrasonore سي 2 دي، يعني مشات بواحد المسافه دي ورجعات، يعني 2 دي. alors دابا بغينا نحسبوا هاد لا ديستانس دي. alors دي تيغال سي لا فيتيس ديال لوند التراسونور في لا دوري اللي دارتها باش تقطع هاد المسافه هادي ديفيزي بار 2 ونديروا لابليكاسيون نيميريك. او بالنسبه لا فيتيس ديال لي زوند التراسونور وهنا عندنا فلو، يعني لو ميليو دو بروباغاسيون هو لو، سي 1,5 fois 10 à la puissance 3 mètres par seconde. راه شفنا هاد لا فالور هادي في التمرين اللي قبل، يعني فاش هضرنا على لا فيتيس دو سون دون لو وقارناها مع لا فيتيس دو سون دون لير. الوغ نفس لا فالور ما كتبدلش فوا دلتا تي. الوغ بالنسبه لا دوري هي اللي حسبناها سي 30 ملي سكوند، غنحولوها لسكوند هي 10 à la puissance moins 3 divisé par 2. الوغ غادي تبقى لنا هنايا لا ديستانس اون متر. الوغ غادي تعطينا هي 45 ديفيزي بار 2 اللي هي 22,5 متر. ندوزو ليكزارسيس 9 اللي غنشوفوا الميم برينسيپ اللي كيستعملوا لو سونار غادي كيستعملوا حتى لا شوفسوري. يعني لا شوفسوري الخفاش هو ما كيشوفش، يعني كيفاش غادي يعرف كيفاش يصيد شنو غادي ياكل، واش قريب لواحد لوبستاكل غادي يضرب فيه ولا لا. اذا باش يكتشف داك الظلام اللي حداه شنو كاين فيه كيستعمل هاد لي زوند التراسونور. يعني هو فاش كيكون كيتحرك كيصدر هاد لي زوند التراسونور، فاش كيضربوا في واحد لوبستاكل كيرجعوا ليه ولا كيرجع واحد الجزء منهم، وبالتالي كيقد يعرف المسافه بينه ما بين هاد لوبستاكل. هادشي اللي غادي نشوفوه في هاد التمرين. Alors une chauve-souris vole en ligne droite vers un obstacle. اللي غناخدو par exemple un mur غادي جهه واحد الحيط في واحد لا ليني droite وعطاونا لا فيتيس باش غادي. Il émet un bref signal ultrasonore quand il se trouve à environ 2 mètres. يعني فاش وصل ل 2 متر بعيد على هاد لو مور ب 2 متر صدر هاد لوند ultrasonore. Alors au bout de combien de temps atteindrait-il le mur؟ او باش نحسبوا المسافه ولا المده باش يوصل لهاد لو مور غادي نستعملوا لا فيتيس، لان عطينا لا فيتيس عارفين شحال بعيد على هاد لو مور. الوغ نقدروا نحسبوا la durée. Alors la vitesse de la chauve-souris est égale à la distance parcourue par la chauve-souris divisée par la durée du parcours. Alors هنا كنقلبوا على هاد la durée. Alors la durée est égale à la distance divisée par la vitesse de la chauve-souris. De l'application numérique, بالنسبة la distance c'est 2 mètres, بالنسبة la vitesse c'est 5 mètres par seconde. Alors غادي نلقاو delta t est égale 0,4 secondes. Alors, à quelle distance x de l'obstacle se trouve-t-elle lors de sa réception du signal retour؟ يعني le signal reçu. يعني هنا شنو طالبين منا اننا نحسبوا؟ بغاونا نحسبوا شحال غادي يكون هاد لا شوفسوري بعيد على لوبستاكل فاش غادي يرجع له هاد لو سينيال، يعني فاش غادي يوصلوا هاد لو سينيال اللي رجع. الوغ هنا هاد لا شوفسوري فاش غادي يصدر هاد فاش غادي يصيفط هاد لو سينيال بطبيعه الحال هاد لو سينيال فاش غادي يرجع راه ما غاديش يلقى مازال هاد لا شوفسوري في بلاصتو، لانه هو راه كيتحرك غادي جهه هاد لو مور. او دابا فاش غادي يكون غادي جهه لو مور فين غادي يكون وصل فاش غادي يرجع له هاد لو سينيال. يعني مثلا وصل لهنا، يعني غادي نحسبوا هاد لا ديستانس هادي بشحال بعيد على لوبستاكل، يعني هاد لا ديستانس هي اكس هي اللي مطلوب اننا نحسبوها. او دابا كيفاش غادي نديرو نحسبوا هاد لا ديستانس؟ غير تسمعوا لا ديستانس يعني راه خاصنا نستعملوا لا فيتيس، ما عندناش شي حل اخر هنايا من غير اننا نستعملوا لا فيتيس. او نحطوا لا فيتيس ديال لا شوفسوري ايتيغال بطبيعه الحال لا ديستانس ديفيزي بار لا دوري. دابا شنو هي لا ديستانس اللي غادي نختاروا لا دوري؟ هما طلبوا منا الوقت اللي رجع لو سينيال لهاد لا شوفسوري، يعني اللي استقبل هاد لو سينيال.
الوغ الوقت اللي غادي يستقبل فيه هاد لو سينيال، هاد لا دوري هادي، شحال غادي يكون نقطع هاد لا شوفسوري؟ غادي يكون نقطع هاد المسافه هادي. الوغ هاد المسافه هادي الا بغينا نحسبوها، راه هي هاد المسافه هادي هي دي، يعني باش بعيد من الاول على لوبستاكل، موا هاد اكس، يعني فين وصل في هاد الوقت هذا، يعني هي دي موا اكس. يعني فاش وصلوا لو سينيال راه قطع هاد لا ديستونس هادي، هي هادي. الوغ هاد لا ديستونس هادي هي دي موا اكس. رجعوا دابا لا فيتاس، راه عطينا لا فيتاس ديال لي زوند الترا سونور. الوغ رمزوا لها هنايا بالسي، سي لا سيليريتي. الوغ هاد لا فيتاس هادي اللي قطعها اللي قطعتها هاد لوند الترا سونور، يعني فاش صيفطها هاد لا شوفسوري مشات هاد المسافه كامله ورجعت. فاش رجعت هاد لوند الترا سونور بطبيعه الحال ما رجعتش حتى لهنا، لان هاد لا شوفسوري ما بقاش في بلاصتو، قلنا راه قطع هاد لا ديستونس هادي، يعني رجعت لهنا. وبالتالي لا ديستونس اللي قطعت هي هاد المسافه كامله، هي دي، يعني فاش صيفطها هاد لا شوفسوري موا، يعني رجعت بهاد المسافه هادي. اذا بلوس، هنا غادي يكون بلوس لان مشات هاد المسافه ورجعت بهاد المسافه هادي، يعني بلوس اكس ديفيزي بار دلتا تي. بالنسبه لهاد دلتا تي لا ديوري اللي في هاد لا ريلاسيون راه هي اللي هنايا، لان لا ديوري اللي استغرقتها هاد لا شوفسوري باش توصل لهنا، يعني باش يوصلها لو سينيال، راه هي المده اللي استغرقها هاد لو سينيال باش يضرب في لوستاكل ويرجع. يعني من هنا غادي نجبد هاد دلتا تي. الوغ دلتا تي في هاد الحاله يتيغال لا ديستونس موان اكس ديفيزي بار لا فيتاس دو لا شوفسوري. الا جبدنا دلتا تي من هاد لا ريلاسيون هادي، الوغ دلتا تي تيغال لا ديستونس دي بلس لا ديستونس اكس ديفيزي بار لا سيليريتي ديال لوند الترا سونور. الوغ غادي نديرو هاد الطرف تيغال هاد الطرف هذا، يعني دي moins x divisé par la vitesse de la chauve-souris est égal d plus x divisé par la célérité de l'onde ultrasonore. Alors l'inconnu ديالنا هو x، غادي نحاولوا نقلبوا عليه، يعني علاقات رياضيه تحاولوا تقلبوا على x. alors غادي نلقاو هاد la distance x est égal la distance d fois la célérité de l'onde sonore moins la vitesse de la chauve-souris divisé par la célérité de l'onde sonore plus la vitesse de la chauve-souris. غنديروا l'application numérique، عندنا les valeurs كاملين. alors d c'est 2 mètres، بالنسبه ل la célérité c'est 340 moins 5 divisé par 340 plus 5. alors غادي نلقاو la distance x est égale 1,942 متر. يعني فاش وصل لو سينيال لا شوفسوري راه كنقطع هاد لا ديستانس هادي، يعني ولا بعيد على لوبستاكل بهاد لا ديستانس اكس. الا بغينا شحال هاد لا ديستانس اللي قطعها غادي نديرو دي موان اكس. اذا غيبقى لكم دابا تمرين واحد في هاد لا سيري ديكزارسيس، هو اللي تحط في الناسيونال ديال 2018، حاولوا تخدموه.